النهارده هنعمل مع بعض وصفة لسه لأول مرة أنا أجربها معاكم، بس مش اقتصادية بس، لأ دي فوق الاقتصادية. هنعمل مع بعض بتفور العيد بمقادير اقتصادية جدا ومش مكلفة، من غير سمنة ومن غير زبدة وعلى قد الإيد. يلا بينا على طول من غير ما أطول عليكم. لو انتوا أول مرة تشوفوني ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس وتبعتوا لايك حلو كبير كده زيكم، وتبعتوا تعليق حلو يخلينا نكمل. يلا بينا على طول من غير ما اطول عليكم. لو انتوا لسه ما اشتركتوش اشتركوا في القناه، ويلا بينا على طول نقول مقادير. بعد ما نصلي على النبي عليه افضل الصلاه والسلام ونسمي بسم الله عشان نعمل البيتيفور بتاعنا الاقتصادي اللي مش مكلف خالص، محتاجين حبيتين من البيض بدرجه حراره المطبخ. تمام، هنزل بيهم في الطبق عندي بسم الله. ولو انت مش واثقه من البيض بتاعك بتعملي له تيست خارجي بره، يعني بتشوفي البيضه تكسريها الاول في طبق بره. ادي هنزل بالتانية بسم الله. زي ما احنا عارفين بيض يعني فانيليا حلوه كده، كميه حلوه يعني معلقه حلوه كده مليانه، ورشه ملح بين صوابعك كده لتعديل الطعم. ومن عندي انا يعني هنزل بس يعني بربع معلقه خل كده، معلقه صغيره خل، مش ربع معلقه، معلقه صغيره خل. تمام، هنبتدي نضرب البيض دوت لوحده بدون اي اضافات لما يعمل معايا فوم عالي كده، رغاوي بمعنى اصح يعني. بعد ما البيض عمل معايا رغاوي بالشكل اللي انت شايفاه ده، هنزل عليه بكوبايه الا ربع من السكر. هو لا مطحون خالص ولا حبيبات، تمام، يعني ضربتين كده 3 في الكبه. تمام، هنزل على البيض بالسكر على دفعات. اول دفعه بسم الله وهضرب. عايزه اقول لكم يا جماعه ان البيتيفور ده اول مره هجربه هي معاكم، وهقول لكم رايي فيه وهل فعلا ينافس البيتيفور اللي بالزبده وبنبقى مكلفينه ولا لا. تمام، ابتدي انزل دفعه تانية من السكر، كوبايه الا ربع من السكر. عندك ما عندكيش سكر مطحون عادي بتحطي حبيبات، بس انا لقيت عندي كميه من السكر اللي هي نص ضرب كده فقلت استغلها عادي يعني. هبتدي انزل باخر دفعه في السكر، وهضرب الخليط ده لما يديني قوام شبيه للمايونيز وهوريهولك برضو. بص يا حبايبي، ضربته 10 دقايق ومداش صراحة القوام زي ما هي عملته. فانا قلت ايه، هاخد انا عندي كمية من الزيت عبارة عن كوباية الا معلقتين زيت. مقدار الزيت في الوصفة كوباية كاملة. تمام، انا خليتها كوباية الا ربع. اللي متابعني وعارفني انا ما بحبش المواد الدهنيه كتير في الوصفه. هسهل الضرب بس على المضرب لان الزيت بيبدا يخلي لي القوام يتقل شويه، فانا مش هنزل كميه الزيت كلها، لا انا ابتديت انزل بحوالي ربع كوبايه من الزيت وهضرب تاني. ابتدي انزل دفعه تانية من الزيت زي ما اتفقنا يا جماعه. كميه الزيت اللي في الوصفه كانت معلقه كوبايه، شلت منها انا ربع عشان انا صراحه ما بحبش المواد الدهنيه كتير. وهبتدي اضرب تاني، هبتدي انزل عندي بدفعة تانية من الزيت واضرب. بصي تاخدي بالك كل ما بحط زيت كمية من الزيت بلاقي الخليط عندي تقل، لان للامانة الهاند بلندر عندي سخن وبرضو مداش القوام اللي هي ضربت بيه. تمام، يعني هو تقعد ربع ساعة على الهاند بلندر، فصراحة الموتور سخن فصعب عليا. فلما بنزل بالزيت القوام عندي بيتقل، فاضربي شوية شوية. انزل باخر دفعة من الزيت بالشكل ده، حطينا كوبايه الا ربع من الزيت. تمام، واضرب. بعد ما بضيف الزيت يا جماعه بضرب شويه حوالي 5 دقايق عشان اوصل القوام الى حد ما للي هي وصلته. وعايزه اعيد معاكم تاني واقول لكم ان الوصفه دي اول مره للامانه انا اعملها، فانا حابه ان انا اجربها معاكم واقول لكم رايي فيها ايه وتكات جديده من عندي بتخليها اقتصاديه اكتر.
خلينا متفقين على هذا المحتوى، ان انا محتوايا عبارة عن الوصفة بقللك في مقاديرها بس تديكي نفس النتيجة، بس بمقادير وبمعايير اقل. تمام، بس نفس النتيجة اهم حاجة، وتكون اقتصادية. بصوا حبايبي، بعد ضرب 5 دقايق بعد ما حطيت كوباية الا ربع من الزيت، يعني صراحة الهاند بلندر مش راضي يوصل لأكتر من كده. تمام، زي ما قلت لكم الهاند بلندر سخن وبرضه ما ادانيش النتيجة اللي هي عملتها. ببتدي اضرب شوية كده. مفروض ان انا عندي هنا هنزل بنص كوباية من النشا. ابتدي انزل عندي بنص كوباية من النشا، وطبعا المقادير بتاعتنا يا ريت ندخلها. نص كوباية نشا عليها نص كوباية كاسترد. تمام، ادي نص كوباية من النشا هنزل بيها كده، وبنفس الكوباية هنزل بنص كوباية من الكاسترد. هي حطت في الوصفة بتاعتها المقدار كله نشا. انا بحب الكاسترد جدا في الحلويات، بيدي قوام ولون تحفة وريحة طبعا وطعم. بصي كده ادخلها كده. تمام، ابتدي اقلب بالراحة كده. بسم الله. هقلب من تحت لفوق يا جماعة. بصوا بصوا ما شاء الله. بصوا، ابتدي اتاكد ان النشا عندي اختفى تماما هو والكاسترد. زي ما قلت لكم يا جماعه الوصفه دي على طريقتي انا صراحه لازم بغير في الوصفه، بخليها تكاد كده، بديها تكاد بتخلي الوصفه بتروح في حته تانية. بصوا ده كده نزلنا النشا والكاسترد. دلوقتي دول عندي كوبايتين من الدقيق الخاص بالكعك والبيتيفور والبسكويت. كوبايتين من الدقيق، بس انا مش هنزل بيهم كلهم. تمام، هنزل بما يعادل بكوبايه كده عندي. يبقى انا مقدار الوصفه عندي كوبايتين من الدقيق. ابتدي انزل عندي بما يعادل بكوبايه كده في الاول، وبعد كده هنزل بالكوبايه التانية بس على مراحل كده. طبعا الدقيق حتى لو انت عارفه المقدار بتاعه تمام، ما بتنزليش بيه مره واحده. ليه؟ لانه بيختلف من دقيق للتاني. وبعدين احسن حاجه انك تتحكمي في العجينه، مش هي اللي تتحكم فيكي. بسم الله. عملنا العجينه دي ازاي؟ جبنا حبايتين من البيض درجه حراره المطبخ. تمام، وبعد كده نزلت عليها بمعلقه صغيره من الخل، ومعلقه صغيره مليانه من الفانيليا بالشكل اللي انت شايفاه ده. هنكمل المقادير، بس هنزل بكميه من الدقيق كده. تمام، وتكه من عندي انا يا جماعه، هي شفتوا مسحه الكيك شيف دي؟ يعني لا تذكر. بصي ما تجيش يعني على طرف المعلقه، بحطها بس كده. ليه؟ عشان تخلي لي الكيك البيتي فور بتاعي مش مكتوم من جوه. تمام، بسم الله. بصي بصي لون البسكويت لونه ايه، اقصد البيتي فور ده من الكاسترد. بصي كده هنزل بشويه من الدقيق واقلب. والتقليب من تحت لفوق. بصي انا مش عايزاكم تعملوا الوصفه وترموها، لا، انا هعمل معاكم اي وصفه انتوا هتبعتولي عليها وتقولوا لي اعمليها لنا، وانا هعملها معاكم وهقول لكم على المقادير اللي تتشال او تتحط.
حطيت كده معلقتين. وعلى فكرة يا جماعة، مهما كنتوا عارفين المقادير، يا ريت الحلويات الناعمة دي اللي هي البيتيفور او الكعك او البسكويت، يا ريت تعملوا لها تيست في الفرن. يعني ايه التيست ده؟ بجيب، حتى لو انا عارفة المقادير تمام، بجيب بعمل بصي بتلزق ازاي، هي لسه محتاجة. بجيب مثلا حتة عجين كده وكورها وادخلها الفرن. طبعا احنا مشغلين الفرن على اعلى درجة عشان تحقق درجة الحرارة المطلوبة. وبعد كده بخلي الرف في النص، الرف الشبكة في النص، واحط عليها البيتيفور بتاعي وياخد من تحت، وبعد كده ياخد اللون من تحت المطلوب، ادخله تحت الشواية. تمام، اخليه تحت الايه الشواية ياخد اللون بتاعه. بصوا كده حبايبي، بقيت معايا حوالي معلقتين كبار من الدقيق. انا مش هحطهم تمام غير لما اعمل التيست اللي انا قلت لكم عليه. هجيب هنا الاول العجينه بتاعتي، هقسمها نصين. تمام، هجيب جزء منها هحطه في بوله تانية. تمام، حسب الكميه اللي انت عايزه تعمليها. عايزه تعملي فانيليا اكتر او شوكولاته اكتر، حلو قوي كده. بص كده، نلم الباقي ده. ولازم العجينة بتاعتنا تبقى يعني طرية شوية عشان خاطر تطلع معانا في الكيس الحلواني. تمام، اهي ابتدي الم الحروف دي بالشكل ده. وهجيب عندي معلقتين من الكاكاو. بص حبايبي، ده مثلا هيبقى مقدار الفانيليا. تمام اهو، سيبه كده على جنب. وده مقدار الكاكاو. هجيب مقدار الكاكاو، هنزل عليه بمعلقتين من الكاكاو الدارك الاسباني، انا بستخدم النوع الاسباني. هنزل بمعلقه اهي، بسم الله. وطبعا لازم ننخلها كده، بسم الله. بص عشان بيبقى فيه تكتلات، كل المقادير تتنخل كده، بسم الله. هنزل الاول بمعلقه واقلب كده. طبعا هنحس انها قاسيه شويه، هننزل بمعلقه من اللبن، بس مش كتير، بسم الله. واقلب برضو من تحت لفوق كده، بصي كده، بصي. زي ما اتفقنا هنعمل التيست بس بعد ما نعمل العجينة الشوكولاتة. حاسة ان اللون معاكي فاتح، بتبتدي تحط لها نص معلقة صغيرة تاني من الكاكاو. بصي درجة الكاكاو دي انت اللي بتتحكمي فيها، درجة الغمقان بتاعة البيتوفرية. تمام، ابتدي انزلها كده كده. عايزه اقول لك ريحه الكاكاو الاسباني خطيره، العجينه بتاعتي بتشهي صراحه. يعني انا من غير ما اعمل لها تيست كده انا متاكده ان البيتيفور ده هيطلع تحفه. يلا بقى يوفر علينا زبده وسمنه. تمام اهو، ننزل بالسباتولا كده اللي في المعلقه. عندي كيس حلواني هحط فيه الخليط بتاعي كده. وعندي صاج اللي هدخله الفرن، وعندي الفرن بتاعتي بتسخن. تمام، ادي العجينتين الفانيليا والشوكولاته.
هبتدي اجيب عندي الصاج، مش هحط فيه اي مواد دهنيه، وادي عندي عجينه الفانيليا، هصبها في كيس الحلواني بالشكل اللي انت شايفاه ده. بتبداي تستخدمي القمع اللي انت حباه، انا استخدمت الشكل ده، هحطه في الكيس عندي. ابتدي احط كميه كده قليله من عجينه البيتي فور بتاعتي عشان اقدر اتحكم في الكيس بتاعي. تمام. وزي ما اتفقنا الفرن عندي بتسخن، هبتدي ارص كده 2 من البيتي فور. بصي بسم الله ما شاء الله حكايه. هدخله الفرن، بس انا متاكده على فكره مش هيفرش يا جماعه، بس برضو للاطمئنان انا هدخل الاتنين دول بس الفرن طبعا بتسخن قبلها على درجه حراره 180، رف في النص. هشغل من تحت بس مش هشغل من تحت وفوق. تمام يا جماعه عشان يبقى مستوي حلو معايا. بصوا كده معايا، بصوا دول انا دخلتهم الفرن هم زي ما هم ما فرشوش. تمام. هبتدي اكمل ارص الصاج بتاعي، وبعد ما رصيت نص الفانيليا هبتدي احط نص الكاكاو، وده شكل البيتي فور بعد ما رصيته. هبتدي ادخله الفرن. بصوا حبايبي العجينه بتنزل معايا يا دوب تمام من القرطاس او من كيس الحلواني. لو انا تقلتها عن كده وزودت معلقه الدقيق اللي باقيه معايا هي مش هتنزل من الكيس خالص. تمام. يبقى احنا كده شغلنا تمام. عايزاها ما تفرش على فكره، عايزه اقولك اي معجون، اي حلويات معجونه بزيت وسكر او سمنه وسكر او زبده وسكر لازم تفرش. فعشان اتلاشى الموضوع ده او تفرش بسنه بسيطه، ان انا اخد انزل العجينه لفوق، ما ادوسش عليها وانا بعمل. تمام. يعني كده بصي ابقى ساحبه ايدي لفوق اهي كده. تمام. وحاجه تانية عايزه اقول لكم عليها، لازم الصاج بتاعي يبقى ميكس ما بين الفانيليا والكاكاو. ليه بقى؟ لان الفانيليا سهل ان انا اعرف سواها، لكن الكاكاو مستحيل ان انا اعرف سواها. الفانيليا بنعرف سواها بان ارضيتها بتبقى حمراء، لكن الكاكاو هنعرف ارضيتها ازاي؟ يبقى انا اعمل ميكس ما بين الفانيليا والكاكاو. دي برضو معلومة برضو اقولها للي لسه داخلين المطبخ عشان بس ما يحتروش، ممكن يسيبوا البوتيفور لما ينشف، لان كتر القعدة في الفرن او السوا بينشف النواعم بتاعتي. حبيت اوريكم يا جماعة النتيجة. البوتيفور طلع من الفرن، ونصيحة ما تقعديش البوتيفور او اي نوع نواعم في الفرن زيادة عن اللزوم. بص الرسمة ما اتحركتش، عملناه اقتصادي. وهختبر معاكم واحدة دلوقتي. بصوا يا جماعة هو لسه طالع من الفرن، بصوا ما شاء الله اقسمت بالله ما خد وقت وانا بكسرها. وبصي كده رشة البيكنج باودر او الكيك شيف مخليهولي مش مكتوم. والله يا جماعة تحفة، بس اعملوه بالتكات بتاعتي. بصي الجمال، اقسم بالله المقادير على الشعر خطير. بصوا بقى هنعمل مع بعض هنحشي. انا اول مره اقسمت لكم بالله ان اول مره انا اجربه. هجيب هنا شوكولاته انا عاملاها، واجيب معاها واحده كده. طبعا لازم تقعد فتره عشان تمسك. نجيب واحده تاني. بجد اعمليه وجربيه وعلى ضمانتي، بس على طريقتي. يعني ايه؟ يعني بالتكات بتاعتي. السكر لا ازيد ولا اقل من اللي انا وريتهولك. الزيت مش كوبايه، الكوبايه الا ربع. تمام. جربيه كده على طريقتي، وما تنسيناش لو عجبك تعلقي لنا تعليق كويس كده يخلينا نكمل، ولايك وشير وسبسكرايب وتفعلي زر الجرس. ولو لسه مشتركتيش في القناه طيب مستنيه ايه بقى؟
يلا على طول روحي جربيها، مقاديرها كلها عندك في البيت ومش مكلفة، ببيضتين بس. دمتم في حفظ الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وبألف هنا وشفا.